ازاي بنحضر لشهر رمضان هنا في امريكا. تعالوا اوريكم. دلوقتي يا جماعه رايحين اكبر ماركت بيبيع حاجات عربي في الدنيا كلها. رمضان في مصر لازم بلح طبعا في رمضان اهو. باوند عامل $2.70. طبعا اهم حاجه في السحور عندنا الفول اهو. هنا ده بتاع كاليفورنيا عامل اهو $1.80. ده الفول العادي خالص، ده عامل $1.30 العلبه. في بقى حاجه شكلها نظيف قوي كده، فول مدمس وبالطعم الاصلي وبتاع، اسمه وادي فود، ده عامل $3. شكله حلو وكبير. شاي العروسه اهو $8. شاي العروسه تاني، شاي العروسه في امريكا اهو يا جماعه. شاي الوزه. في بقى شاي الكابوس اهو، يعني انا جبت سيرته بقى اهو $4. ده بحبه بصراحه شاي الكابوس. هنا في امريكا ما بلاقيش غير جرينلاند بصراحه، نفسي الاقي حاجه تانية غير جرينلاند. ارز مصري فاخر ب $17 4.5 كيلو. ارز مصري فاخر. مصر مشرفانا في امريكا يا جماعه اخيرا. قلاس اهو. ايه القلاس؟ مونتانا. ايه القلاس عامل $3 برضه 30 سنت. السمبوسات بتاعتنا اهو، والبقلاوه $4، والسمبوسه هنا ب3.5. قمر الدين عامل $3.50، والتين المجفف هو عامل $12. في طبعا المشمشيه عامله $8. مش بلدي بالقشطه وكشك مش عامل 7.5 اهو. وعندنا كمان مرتة للناس ايه اللي ما تعرفش. المرتة هي حاجه بتطلع من السمنه كده. جبنه القريش لقيناها اهي، الباوند ب$4.80. في جبنه الاسطنبولي دي بتبقى احلى كتير من بتاعت جرينلاند. يا جماعه التايجر اهو اكبر وسيطر هنا. ايه على المصر؟ ايه ده ما فيهوش حاجه. التايجر $1.50. حلو والله، بس لا فاضي على $1.50. احنا $1.50 نجيب ليز قد كده. الجبنه الرومي ده عامله $7 للكيس ده. الكيس ده ب$7. بصوا بقى اللحمه المفرومه هي الباوند ب$6. ده كل ده حلال طبعا. ده لسان بيف تانج، ده لسان $44. نص كيلو انا $4 في صدور الفراخ. باوند الفرخه الكامله $3 برضه. الفرخه كامله يبقى كده عامله $9، داخله ال $10 هنا. في رجلين فراخ. رجلين الفراخ الباوند ب$2. يعني صدور الفراخ اغلى بس $1.50 عن الرجلين. ما اعرفش، ما علينا، بس واضح ان رجلين الفراخ ليها شهره هنا برضه كبيره. يعني ما اعرفش الناس بتعملها بايه، بس قشطه هي موجوده. طبعا مش هينفع ما نلاقيش ملوخيه. بتاع دي عامله $3.50. ده خروف كامل اهو، نازل عرض ب$7 للباوند. فانت ممكن تشتروا بقى الخروف كامل اهو. طبعا الناس اللي عايشه في الخليج هتعرف الموضوع ده، اللي هو عيش البراتا. ده مشهور قوي في الخليج، الامارات وكده. وعيش هندي يعني بصراحه حلو، شبه الفطيره بتاعتنا بتاعت مصر دي. اسعاره كلها عيش الحلويات الشامي يعني. طعم الشام الاصيل. اسمه ايه؟ نفيسه دي ب$36 اللي هي البتاعه دي بقى. مش بنسى الاسامي بتاعت الحاجات دي. وده كوكتيل كده عامل $40 اهو. ايه الحلاوه بتاعتنا؟ الناس اللي بتحب الحلاوه كلها ايه، انواع حلاوه كتير جدا جدا بصراحه. ايه ده؟ في $8 ب$6 ب$4 زي ما انتم شايفين. كل دي حلاوه. ما ينفعش نسيب المكان ده من غير البريل. لقينا بريل اخيرا. مش بريل بقى، في الشويبس طبعا بتاعتنا. بص برضو ايه، في بقى الورق العنب العادي بتاعنا ده عامل $4.70. غريب قوي المحشي، يعني هو محشي معلب. ده محشي كرومب اهو. النسكافيه 2 في 1 عامل $9.50. ده على فكره ده كنز، ده مش بلاقيه هنا في امريكا خالص. عندنا برضو هنا حمام اهو. اللي ما يعرفش الحمام اصلا مش بتلاقيه، محدش بياكل حمام في امريكا، فانتوا قليل قوي. بتتباع بالحماميه. الحماميه عامله كام؟ $18. ايه ده؟ تعالوا في ارانب كمان يا جماعه. برضو الارانب صعب تلاقوها بتتباع اصلا في اي حته. الارنب ده عامل $24. كوارع في امريكا اهي ب 52 سنت الباوند. نص كيلو من الكوارع. بعشاق الكوارع لقيناها اخيرا هنا بتتباع. والله المحل ده فيه كميه حاجات انا ما شفتهاش في امريكا كتيره جدا. جامد. او كرومبا. عايزه اجيب العادي. جبنا كل حاجه. تعالوا بقى ايه، كوميتي الحاجات. رمضان في مصر حاجه تانية. بصوا لقمه القاضي ام علي الحساب 233. الحاجات دي يا جماعه دي كلها عامله $233. الحاجه دي زمان كانت رخيصه قوي بصراحه، ارخص كتير. 233 ده كتير جدا. بصوا بقى عندنا بقى كمان العطور العربي الاصيله. مبخره اهي. بصوا مبخره الكترونيكس. بصوا يا جماعه ده كان في السعوديه الحاجات دي ب$5 و10 ريال بالكتير قوي. بتتباع هنا ب$30 وده ب$50. الصغير ده ب$20 اقل حاجه. ده لبس عربي، سكارفات وحاجات. تمام كده احنا جبنا الاكل. تعالوا بقى نجيب زينه رمضان. الانوار للزي الاسلامي. والله حلو. هو حلو قوي.
بصوا العمرة وكده، لبس الحج الإحرام اهو. اللي بتحب البخور بقى وكده هتحب المكان ده قوي، تراب الدهب بتاع جامد. الفكرة إنهم مش كاتبين أي أسعار ولا أي حاجة. فانوس رمضان اهو، صح ولا ده مبخرة عادية؟ هو يا فانوس يا مبخرة، يعني حاجة مش مفهوم بس. جامد ده بتاع رمضان ده. بس هما ليه مش عايزين يحطوا أسعار أي حاجة؟ بس في حاجات بقى قرآن برضو، اكسسوارز كده زي ما انتم شايفين. جلاليب يا جماعة، جلاليب والله حلو المكان، حلو. طواقي هنا بقى البخور والمسك والحاجات دي اهي، والسبح. يعني لا يعني المكان جامد. عايزين اي حاجه رمضان نيجي هنا، والله انا اول مره اجي المكان ده صراحه، جامد يعني. فهنشوف بقى نجيب زينة رمضان كده، نشوف هنجيب كذا حاجة. نفكر نجيب بخور نبخر اهو، احنا محتاجين نبخر. هنجيب دلوقتي شوية حاجات لرمضان علشان نعلقها بقى في البيت كده، وتدي بقى ايه الأجواء الرمضانية اللي أنا مفتقدها في الغربة. وأخيرا زينة رمضان. بصوا بقى ايه، كنت قاعد بعلقها هنا بصراحة رمضان، كنت قاعد بعلقها فوق وقعت، فلسه هطلع تاني أعملها بقى فوق وأجيب السلم تاني. وهذه هي ريم كريم، ايوه كده. بصوا بقى دي الحاجات دي برضو جبناها، شويه زينه كده خفيفه، وعلقت دي، علقنا كل دي. جبنا الفانوس الصغنون ده بصراحه، ده يعني ايه اللي لقيناه، والفانوس اللي وراه دي جايبها من مصر عادي جدا، ودي جايبينها دي على قد ما نقدر بنعمل اجواء رمضان الجميله. بس بصراحه استحاله نجيب بس 1% من اجواء رمضان في مصر. وكل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم. السلام عليكم.